मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप तमाम का हमारे यूट्यूब चैनल अखबारुल हिंद पर इस्तक़बाल है, खैर मक़दम है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की इसवीं तारीख है 26 दिसंबर 2022 बरोज़ पीर और हिजरी तारीख 2 जुमादा सानी 1444 हिजरी। इस वक्त की बड़ी अहम खबर आप हज़रात की खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हस्बे मामूल आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, इस्लाम के बेलोस दाई हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब मद्दज़िल्लहुल आली के नाम से कौन वाकिफ़ नहीं है, हर कोई जानता है और उनके बयानात सुनकर अपने दिलों को इत्मीनान पहुँचाता है। और बहुत सारे ऐसे जिनकी ज़िंदगियाँ गैर शरई तौर पर गुजर रही थी, हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब मद्दज़िल्लहुल आली के बयानात सुनकर अपनी ज़िंदगी को उन्होंने सुधारा, संवारा और इस्लाम के दायरे में रहकर वो ज़िंदगी गुजारने की कोशिश कर रहे हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वैसे तो हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब के बयानात इतने असरदार होते हैं कि सुनने वाला दिल चाहता है कि उसे सुनता ही रहूं। उर्दू बयानात और इस तरह से वाकई बहुत सारे आपने सुने होंगे, लेकिन आप हज़रात की खिदमत में आज की वीडियो पेश करने जा रहा हूँ वो कोई बयान नहीं है बल्कि जुमा का खुतबा है, जो खुतबा कि हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब दामद बरकातुहू ने दारुल उलूम कराची में तलबा के सामने और दारुल उलूम में दिए हैं। उस खुतबे को आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। उम्मीद है कि आज की वीडियो पसंद आएगी, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वलम यकुन लहू शरीकुन फिल मुल्क वलम यकुन लहू वलिय्युम मिनल ज़िल्ल व उकब्बिरुहु तकबीरा व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू अहदन समदन मालिकल मुल्क मलीकल मुल्क आलिमल ग़ैबि वश्शहादतिल अज़ीज़ुर रहीमुल हकीम अल अलीमुल खबीर अल लतीफ़ुल खबीरुल हलीमुल गफ़ूरुल الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم تنزيل ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى لو كان البحر مدادا لكلمات ربي ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام ولو أن البحر يمده من بعد 7 أبحر ما نفدت كلمات الله ولو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا ذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله وقدرته. اللهم لا نحصي ثناء عليك ولكن أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، وليس كمثله شيء، وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بعثه بشيرا ونذيرا للناس كافة رحمة للعالمين. هو محمد وأحمد وماحي وحاشر وعاقب وفاتح وخاتم، وأبو القاسم وطه وياسين والمزمل والمدثر وشاهد ومبشر ونذير وداعي إلى الله وسراجا منير، يمدحه ربه ويثني عليه والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ويقول يثقه ويمدح ويثني عليه ربه جل جلاله: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى هو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى فتمارونه ولا ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. ولقد رأى من آيات ربه الكبرى ويثني عليه تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ويقول في حقه: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ويقول في حقه: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أنا أول الناس خروجا إذا بعثوا، وأنا قائدهم إذا وفدوا، وأنا خطيبهم إذا أنصتوا، وأنا مبشرهم إذا أيسوا، وأنا شافعهم إذا حبسوا. لواء الحمد بيدي يوم القيامة، كل الناس تحت لواء آدم ومن سواه، مفاتيح الجنة بيدي يوم القيامة. أنا أول من يقاطع باب الجنة فيفتح لي فأدخلها ومعي فقراء المؤمنين فبشروا الفقراء المهاجرين. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك وحبيبك ورسولك وخليلك محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه والخلفاء الراشدين المهديين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك ورسولك وحبيبك وخليلك محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى الخلفاء الراشدين المهديين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله.